okay okay من جد حظك حلو، فتحت بالوقت المناسب. عندك هلا الفرصة تعمل 3 صفقات بحسابي بقيمة 50 دولار. الوقت هو 5 ثواني. بتحب تغير الوقت ولا لا؟ okay ما بده يغير الوقت. قلت لكم كل متابعيني صاروا بفضلوا ال scalping. ما بتصدقوني. المهم يا مجد okay هلا رح اكتب لك انا buy or sell، ومجرد ما انت بعثت لي جواب انا فورا رح افتح trade. okay عملنا buy. يلا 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 يلا، برافو عليك يا مجد. هي اول 46 دولار. ثاني وحدة buy or sell، كمان buy، يلا buy. okay هيدي خسرناها، بسيطة ما في مشكلة، بعد لسه عنا صفقة ركز فيها يا مجد. كمان buy. okay نعطي بعد محاولة لمجد. A few moments later. يلا buy، يلا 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 قلبي قلبي، برافو عليك. وهيك عملنا آخر شي مثل ما شايفين، أعطينا بعد محاولة، كانوا 4 محاولات، ربح منهم صفقتين، خسر 2، معناتها المجموع 92. بعت لي عنوان محفظتك USDT BEP 20 يا مجد. اي انا ما ورجيتكم، ما ورجيتكم، ما كنت مشاركة الشاشة، ما تواخذوني ما تواخذوني، نسيت حالي نسيت حالي، عم اعمل live لحالي انا. عملنا صفقة بعد، عملنا لها opening، قلبت على اخر لحظة اخر ثانية وربح مجد. فمن اصل 4 عملناهم، ربح منهم 2، طلبت منه هلا عنوان محفظته يبعث لي اياه. sorry okay ربحت 2 من اصل 4. okay 92. ان شاء الله الف مبروك يا مجد، ان شاء الله بتعرفون اكثر واكثر. مبروك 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 مبروك. لازم تكون نسيتك هلا، فيك تعمل check.